هذا الفلاوي مثل ما تشوفون. نجي نعبر هذا كهربائيات من هنا. اخوان قبل لا اشد انتبه، شوف هذا المكان، هذا مكان مال السيلة اللي هي هاي اذا ما موجودة ما راح تنطيني اي شرارة. هذا الملف ما راح ينطيني اي شرارة اذا ما موجودة وقاعدة سنتر مالتها. شوفها، شوف هذه حديدة قطعة وهذا مالتها. انتبه لي، شوف شو راح اشكلها. اسمع، هسه تمام. خلي هذا البرغي هنا الحصرة بين المغنطة ونجيب اللقمة 17 ونضب على كيفنا. كاف. هاي الصوندة اللي ماخذة من الدبة مالت الدهن، تقعد هيج، نجيب القبض أصدقائي، لا تنسى الاشتراك بالقناة حتى الكل يستفاد. تحياتي للجميع، مع السلامة.